الخلق ديال هذا الحيوان هو مختلف عن جميع الحيوانات الاخرى، عنده التركيب ديالو، الخلق ديالو خاص. الحيوان الوحيد اللي خلقه الله ما عندوش حمض اليوريك في البول ديالو هو الابل. البول ديالو وكانك تشربي عصير، ما فيش الرائحه. نعم ما فيش الرائحه، والناس غير كلمه بول هي اللي تشمئز من النفس. اما الا عطاوك هذا البول ديال الابل ما قالوش لك بانه يعني الشخص يشربه كانه يشرب اي شراب، لان الابل ترعى على المواد المشوكه العدشوك. جميع النباتات المشوكه هي نباتات طبيه اوتوماتيك، يعني الطلح والسدر وكف السباع والعصفار والمسائل، كاع هذه النباتات اللي عندها الشوك هي نباتات طبيه. وكان هذا الابل، هذا الجمل كياخذ هذه النباتات الطبيه كيعصرها وكيخرجها مع البول ديالو، بالعكس هي الاهميه كتخرج مع البول. ثم كاين قسط منها كيمشي للحم والحليب، والحليب ديال الابل والحليب الوحيد اللي فيه فيتامين سي. فيتامين سي لا يوجد عند الحيوان، ما كاينش في الحيوان فيتامين سي. حليب الابل فيها فيتامين سي تقريبا التركيز اللي كاين تقريبا في البرتقال. الماده الحيوانيه الوحيده اللي خلق الله على الارض اللي فيها فيتامين سي هي حليب الابل. حليب الابل الا تخاد الطازجه، باش نعطي يعني المعلومات القويه، الا مالين السكري مصابين بالسكري النوع الاول ماشي الثاني، النوع الاول ذاك الخطير اللي كياخذوا انسولين، اللي كيحقنوا انسولين، الا خداو حليب الابل طازج خضر بحال باقي جديد مزيان هكاك، خداو مثلا كوب كبير الصباح وكوب كبير في العشيه، ياخذوا ان شاء الله، لا كان ياخذوا اكثر غادي ننقصوا الثلث ديال الجرعه ديال الانسولين. الا كان كيعمل 25 غادي يبدا يعمل غير 16 في الانسولين. وحليب البقر ليس جيد للمالين السكري.